سلام حبيبات قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في قناتكم همسات بنات مع لوليتا واحد. حبيت نشكر كل وحده دخلت عندي واشتركت عندي وكل وحده راهي تشوف les vidéos تاعي. ميرسي بزاف بزاف اللي راكم تدخلوا la chaîne تاعي، والقناة وصلت ل 1K الحمد لله، هذا كامل بفضلكم. نقول لكم merci merci بزاف بزاف اللي كامل وحده دخلت عندي، وان شاء الله ندير لكم les vidéos كامل اللي تحبوهم. برك نتوما تبعوني وبقاو toujours مستمر تبعوني من خلال تفعيل الجرس. اليوم البنات جبت لكم تحلية البودينغ اللي راهي دايرة حاله وما كاش اللي مازال ما جربهاش. ودرنا ثانيك هذه شخشوخه، درت لكم شخشوخه تظفر ولا اسمها الشخشوخه القسنطينيه. نبداو بالشخشوخه. اول حاجة انا درت لكم فيديو قصير باش ما كان نطول عليكم. هنايا في برمه ولا في قدره ولا اي عفسه كيما نقولوا، رحيت ولا سكرفجت حبه تاع بصله، زوج حبات تاع الثوم، وحطيت طرف تاع الدجاج. اخي تعرفوني غير انا وراجلي بك وحدنا، donc حطيت هذا الطرف تاع الدجاج. نحب نستعمل هذاك الظهر تاع الدجاجة parce que مشحم، هي كعاد مشحم يطلق واحد الزهم واحد البنه الشخشوخه هايلة. donc كيما قلت لكم البنات، هنايا حطيت البصله، حبه بصله، حطيت الثوم، طرف تاع الدجاج، درت الخضرة تاعي، بطاطا، الجريوات، ودرت ثانيك اللفت. وهنا حطيت les épices تاعي. انا درت راس الحانوت، شخشوخات toujours نخدمها براس الحانوت. درت مغرفه ونص تاع طماطم، درت نص مغرفه تاع هريسه، ودرت شوية ملح طبعا والزيت طبعا ما نساوهاش هي الاولى باش نتقلى ونقلي كلش مع بعضها. ومن بعد كي قليتهم مليح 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 كامل، انا زدت لهم ماء يكون مغلي، يكون سخون هكذا كيما راكم تشوفوا. راني مع زدت لها راهي تغلي لي المرقه تاعي. البنات اللي يقولوا شخشوخه ما تجيش البطاطا فيها البطاطا ولا على باليش، انا صراحة حنايا في سطيف الشخاشخ تاعنا كامل ما يمشيوش بلا بطاطا، نديروا البطاطا في كل شخشوخه. لا غالب انا هزيت العادات والتقاليد تاع ما وتاع عائلتي. donc البنات هذه هي الشخشوخه اللي كنت شريتها، شخشوخه تاع الظفر. لا صراحة اول مرة نجربها، واستعملت الطريقة تاعنا عادي كيما نخدمو شخشوخه المقص، درت نفس الطريقة وخرجت لي تهبل تهبل. donc البنات هذه هي شخشوخه شريناها وقيله 15 mille ولا مانيش متفكره. المهم انا ديت quantité غير ما تكفينا هنا، ودرت فيها الزيت normal كيما راكم تشوفوا هنايا، درت فيها زيت وقعدت نلم فيها بيدي. المهم هنا البنات ما تولاتش بلي كنت معكسه الكاميرا، على هذه جات la vidéo كيما هذه. donc البنات كيما قلت لكم هنا لميتها، après درتها تفور الفوره الاولى غير بالزيت، ومن بعد كي فارت لي عاودت حطيتها في القصعه نتاعي. ومن بعد هنا بديت نزيد لها في الماء، زدت لها حوالي دات لي واحد فايت شوية نص كاس تاع ماء parce que هي تشرب، parce que تجي يابسة. donc زدت شربتها وعاودت حطيتها البنات تفور pour la deuxième fois. هنا انا تفورتها صراحة غير زوج خطرات جاتني كفات ووفات. مع نحيتها من الفوره ال deuxième directe درت لها الزبدة برك، هذا مكان يا البنات. انا فورتها زوج تفويرات لقيتها جاتني طرية بزاف، قلت هذاك هو قسم نزيد نديرها في la sauce. ومن بعد هنا زدت الحمص وزدت الفلفل في المرقه تاعي بعد ما خثارت لي باش يطلق الريحة تاعو. نحيت هذيك البطاطا والخضره والدجاج وكامل حكمت حمرتهم في مقلة. و donc البنات هنايا كي كملت نحيت كلش هذيك الخضرة وكامل، هنا حكمت لحت الشخشوخه نتاعي كيما راكم تشوفوا لهنا، لحتها وطيبتها في البرمة كيما راكم تشوفوا هنا. ما داتليش وقت طويل، قسمه تتجمر بك يا البنات، parce que قلت لكم déjà انا مع فورتها الفوره الاولى، زوج فورات، الاولى غير بالزيت والثانية درت لها الماء، جاتني بزاف طرية. donc هنا البنات كي طابت قدمتها في هذا الطبسي، هي préférence ديروه في طبسي هكا يكون شباب تاع الفخار ولا تاع الطين، يكون هكا طبسي traditionnel تجي بزاف هايلة. انا درتها غير لهنا parce que quantité قليله، هذوك الطباسي يجيو شوية كبار. donc كيما راكم تشوفوا هذه هي، شوفوا لي الجمال، حطيت هذوك الخضرة كيفاش تحمروا، جات بنينه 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 تهبل. قلت لكم اول مرة نجربها، شوفوا جات واحد البنه يا البنات ما نحكي لكمش عليها، بنينه surtout كيما راكم تشوفوا فيها كيفاش جات محمرة ومجمره. ومهم ما نحكي لكمش البنات، تجربوها مش راح تندموا كيما انا جربتها لاول مرة. وسمحوا لي البنات القسنطينيات اذا الطريقة ماهيش صحيحه، صراحة انا درت طريقتي الخاصة، l'essentiel درت كيما نعرف الشخشوخه تاع المقص، درتها بنفس الطريقة parce que حنا نديروها كيما هكذا تجينا بنينه. ما على باليش انا الطريقة الاصلية كيفاش. donc البنات كيما قلت لكم حطيت فوق هذاك الدجاج كامل وحط درت لها شوية بيض وقدمناها وجات بنينه تسخف تسخف. المهم ومن بعد البنات دوكا نروح لكم البودينغ هذاك اللي راه داير حاله. انا واش سحقيت؟ سحقيت ال madeleine مع الاول كنت حندير في ال porte-manger، من بعد لقيت هذه تاع ال madeleine خير ما يديروا فيها بعد. donc هنا البنات حكمت فتت هذاك ال madeleine غير بالفرشيطه كيما راكم تشوفوا هنا. درنا هذا ال madeleine هذا وش لقينا هذاك النهار، درتو انا وصحاباتي مع بعضنا. هذاك النهار كنا نحوسو على ال madeleine تاع الشوكولا ما لقيناش، هذا وش لقينا، اخدمنا غير بهذا كيما راكم تشوفوا هنا. تفتوه مليح مليح هذاك ال madeleine. والحاجة اللي زادت فيه البنه هذا البودينغ هذا هو الشوكولا هذيك اللي في ال madeleine. تشوفوا يا البنات واحد البنه وواحد الطراوه واحد اصلا الشوكولا احنا البنات كاع معروفين بلي نحبوا هذيك الشوكولا، وزيد فيها كل انواع ما نحكي لكمش على البنه. قلت لكم كيما هكا. وانتم اذا لقيتوا هذاك ال madeleine اللي يجي كامل noir، هذاك اللي يجي كامل بالشوكولا، ماذا بكم ديروه ثاني يجي بزاف بنين. وهنا البنات زيدوا لها اي حليب بالشوكولا، كاين انواع. احنا هذاك النهار درناها ب Candy Choco، بصح ماذا بكم انكم تعوضوها ما تستعملوش هذه، راكم عارفين علاه. donc هنايا كيما قلت لكم ديروا لها اي حليب وشوكولا اللي يكون مليح كيما هكا كامل، شربوها مليح مليح، ما تخلو حتى فتيته ما تشربوهاش، parce que هذه هي الخطوة المهمة فيها حسيتها، parce que اذا ما درتيهاش تحسي روحك كي تاكلي madeleine بال yaourt، هذا ما كان. بصح كي ديري هذه الخطوة تحسيها تشربت ولات الحالة كل غير شوكولا وكامل. تشوفوا البنات واحد الذوق تاع لي ما نقدرش نوصف لكم، لازم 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 تجربوها. وهنا زدت الياغورت كيما راكم تشوفوا، راكم عارفين الياغورت هذا ديروا ثاني اللي تحبوه نتوما، ديروا الياغورت تاع الشوكولا. وانا زدت لها تزيين خفيف بسيط كيما راكم تشوفوا بال banane وكامل، جات بنينه. ما تنسوش تجربوها يا البنات. خليكم نشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.